لما نقول بس سلطة القضاء على مسائل الجنسية يطلعون لنا مجموعة يقولون ليش خايفين؟ انتم في بطونكم بلاء. لا والله انتم اللي في بطونكم بلاء. لا والله انتم اللي في بطونكم بلاء. لما يجي واحد الآن ويقول أنا بروح للقضاء، هذا البطنة بلاء. ولا اللي يقول لا ما بالقضاء يتدخل، هذا اللي في بطنه بلاء. اللي في بطنه بلاء هو اللي استخدم سحب الجناسي للإقصاء السياسي. اللي في بطنه بلاء هو اللي استخدم الجنسية، هو اللي استخدم الجناسي للإقصاء المجتمعي. أنا كعضو مجلس أمة، أي عضو مجلس أمة تبطل عضويته يروح للقضاء. أي موظف يبتغي منصب قيادي وحطم واحد غيره ظلموه يروح للقضاء. أي واحد اشتكى من خطأ طبي في إحدى المستشفيات يروح للقضاء. أي موضوع لأي مواطن يروح للقضاء، إلا موضوع الجنسية لا تروح للقضاء. وين أروح؟ لذلك لما نجي ونقول نبي قانون يحل هالمشكلة يقولون في بطونكم بلا. لا والله العظيم انتم مو ببطونكم بلا، انتم ببطونكم وبروسكم بلا.